قبل ما نبداو ما تنساوش تكليكيو على زر الاشتراك والجرس باش توصلوا بجديد الحلقات. السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعواشر مبروكه ان شاء الله باش ما تتمنوا يا ربي يتحقق لكل واحد ان شاء الله. دابا التتيمه ان شاء الله اللي سبق لي وهضرت لكم على التقضيه ديال الفول الحمص والعدس والقزبر، ان شاء الله حضرنا مطيشه لهاد المره ان شاء الله. التتيمه ديال الطريقه ديالي انا اللي تنستعمل، وبالاخص الناس اللي تيكونوا عاملات الموظفات ولا تجيهم ساهله. بالنسبه للسيده اللي في البيت نقص عليها شحال ديال الخدمه باش تفرغ ان شاء الله قراءه القران، تمشي تحضر في جلسات شحال من حاجه يمكن لها تكون واجده عندها اي حاجه واجده عندها في المجمل، تجي الطريقه سهله. هنا غنوريكم الطريقه ديال العدس كما اللي وريتكم، العدس البلدي اللي كنت نقيته وفزقته ليله كامله، تنكونوا غسلناه مزيان وعاد تنفزقوا ليله كامله تجيو لنا على هذا الشكل كما تشوفوا. هنا عندي الحمص حتى هو اللي نقيته فزقته ليله كامله، انا تنشوف فركته بطريقه سهله. نعطيكم الطريقه ديالي ان شاء الله كيفاش فركته، خليت واحد الكميه منه باش نوريكم كيفاش فركته باش يكون عندنا هادشي كله موجود وسهل، تجينا سهله دغيا باش نديروا الحياه لان فيها تكون فيها الخدمه. ما تيكون عندنا هادشي كله موجود ومنظم على اتساع تجينا سهله باش غنطيبوا الحياه ديالنا. هنا عندي كما تشوفوا لقيت القزبر والمعدنوس البلدي غزال رائع، هانتوما كما تشوفوا نقيته وغسلته وخليته تينشف. ان شاء الله غنحضروا معكم ان شاء الله. دابا غندوزو باش نوريكم طريقتي ديال التنقيه ديال الحمص تجيكم سهله، ومن بعد ان شاء الله ندوزو باش نوريكم الطريقه ديال القزبر والمعدنوس. انا الطريقه ديالي ديال الحمص تندير، انا دابا غنعطيكم على المطبخ ديال في هذه البلاصه اللي عندي صغيره. نتوما السيده ساعات تكون على خاطرها ما تتصور ولا حتى شي حاجه، يمكن لها دير كميه كبيره، انا نوريكم الطريقه كميه قليله. هذه هي الطريقه اللي تكون عندي وسهله ودغيا تتنقى لينا دغيا، باش نضيعش الوقت. هكا تندير واحد المنديل هكا باش مابقاش يزلق لنا الحمص، وتنضغطوه هكا بالكف ديال يدينا على هذا الشكل غير بشويه باش ما يدغدغش لينا كما تشوفوا. بطريقه سهله غير ما نديروش شي فوق شي، تيكون هكا مفرزين. انا هاد الطريقه تجيني سهله هكا، وهاد الكميه كلها اللي نقيت كيلو ما خداش ليا الوقت دغيا. هانتوما تنبقاو نحيدو في الاخر هكا غير القشره، اسهل طريقه. وكاينه طريقه واحده اخرى هي تنديروه هكا تنفزقوه وتنصفوه، تنديروه في البلاستيك تنديروه في المجمد وتنخليوه حتى تيجمد، ولا غد لي تنخرجوا هذيك البلاستيكه تنخليوها غير تطلق شويه وتنبداو نفركو تيجينا ساهل. ولكن انا الطريقه في الحقيقه اللي تندير هي هذه تجيني سهله، ويمكنليش نبقى ندخل الفريكو ونخرج وعاد هذا تجي ما نديرهاش الا كنت مزروبه وكنت ما عولاش ندير الحريره في الايام العاديه وكان عندي شي حمص دايره على ود، تنكون دايره على ود الكسكسو تيكون عندي في الفريكو، تنجبدو دغيا باش نحيدو القشره ونديرو. هذيك اللي تنديرها. وما هكا اللي غنوجد الرمضان تنديرو على اتساع كما جات الطريقه ساهله، ونحيدو هاد تيكونوا معنا هكا الوليدات ولا هكا حنا تنضغطوا عليه وهما تيحيدوا هاد القشره ساهله دغيا تتحيد، وما تيعجبهم الوليدات يخدموا معنا هكا هادشي ديال رمضان مثلا هكا القشره ديال الحماص ولا هكا تيساعدونا تيعجبهم الحال. طريقه سهله هانتوما كما تشوفوا تتبقى لنا هكا القشره تنحيدوها والحمص تيبقى لنا هكا صحيح. السيده ما تضغطش مجهد تضغطو كامل، لا تتحيد له غير هكا تحس به صافي راه تحل، تتحيد له هكا القشره. اسهل طريقه. ما تلقاو شي وحده لاصقه تنحيدوها بهذا الشكل، احسن ما تجينا نبقاو نفركو كل وحده بوحديتها تياخذ لينا الوقت. وتشوف السيده شي وحده بقات لها تضغط عليها هكا دغيا ساهل. الاحسن وجدوه على اتساع باش يبقى لنا الوقت، يمكننا تنديرو زيارات نمشيو للحباب ديالنا، يمكننا قراءه القران، يمكننا تكون محاضرات، تكون شحال من حاجه. ما نضيعوش هذه الفرصه، ماشي زعما غير المراه جالسه في الدار مسكينه خاصها كل حاجه ديرها في الوقت ديالها بزاف عليها، ما تجي غير اوقات ديالها ديال الصلاه ما تقدرش. اللهم احسن تتوجدوا باش تصلي التراويح في راحتها، تبقى عندها شويه ديال الجهد. هكا اسهل طريقه هي هذه. اللهم نوجدوا على اتساع. نتوما كي تشوفوا كله تفرك غنحيدو نديرو هكا في الشبيكه باش غنديروه الكميه اللي كل سيده تدير الكميه اللي بغات. انا غنعبر بالكاس وغنديرو البلاستيك الغذائي ديال المجمد ونحتفظ فيه في المجمد. من بعد تنخليوه حتى تيقطر في الشبكه كما تشوفوا على هذا الشكل، يقطر من الماء مزيان. دابا غنبداو نعبر، انا تناخذ عيني ميزاني على حسب شحال الكميه تندير الحريره كل سيده وعارفه شحال تدير الكميه ديال الحريره. تقريبا غندير انا واحد 2 ديال الكيسان هكا ونصبع
هذه هي الكميه اللي غندير. بسم الله. كيكون عندنا ساهل وكتجينا حتى الحريره ساهله. كيكون عندنا الحمص واجد، العدس واجد، مطيشه موجوده، تبقى لنا الربيع موجود، تبقى لنا غير ديك البصله اللي تنحكو ونديرو العطريه ديالنا. الحريره تكون عندنا ساهله باش نبداو مابقاوش هازين لها الهم. انا غنبقى كنكمل هاد الكميه ديال الحمص وان شاء الله عاوتاني نكمل الكميه ديال العدس. كيفاش تشوفوا بعد ما صايبت الحمص ها هو في الخنيشات، عطاني 5 ديال الخنيشات. دابا غنبدا صايب العدس غندير تقريبا غير كاس، اللي غندير ديال العدس. وكذا تبقى عينها ميزانها هي تتعرف القياس ديالها، واش دير كميه كثيره، واش يمكن يكونوا عندها عارضه لحبابها يفطروا معاها. كل سيده يمكن لها شنو هي تعرف تقاد الكميه اللي بغات دير. انا شاركت معكم الطريقه ديالي اللي تنوجد من قبل باش تجيني سهله. بهذا الشكل غنبقى هكا تنكمل هاد الكميه اللي عندي، ونتلاقاو ان شاء الله باش نبداو نحضروا القزبر ومعدنوس. من بعد ما وجدنا العدس والحمص دابا غندوزو القزبر ومعدنوس والكرافس. انا ما عنديش هنايا الكرافس لان خديته من قبل، عندي هنا القزبر ومعدنوس. ضروري ما تنقيوه مزيان ونغسلوه ونخليوه حتى ينشف، ولا لقيناه مازال ما ناشفش مزيان يمكننا بحال دابا اللي عنده بحال هاد الشبكه الطحان هذه تتكون تطحن وتتنشف كما غتشوفوا معايا. انا غندير مازال ما ناشفش مزيان غنشفوه هنايا نحيد هنا. والسيده اللي تتبغي توجدو ويكون تقطعوا طري في نهارو، انا تنوجد هذا اللي يكون عندي. ومثلا بغيت التدويره ديال الحريره للخاص نزيد شويه اللي تيكون عندي طري باقي جديد. اللي بغات السيده باش تنقيه او تحتفظ به حتى الوقت وعاد تقطعو، يمكن ليها كيما تجيبو يكون جديد تنقيه مزيان، ومن تتنقيه تتجمعوا هكا قبيطات اللي بغات وتتجمعوا في واحد المنديل نقي وديروا في واحد البلاستيكه ولا في شي طويصه وتتحتفظ فيه غير في الثلاجه. تدي لها اسبوع وتتبقى تهز الكميه اللي بغات. يمكن لها ديك الساعه تغسلها وتنشفها وعاد تتقردها باش تدور الحريره ديالها. اللي غدير بحال الطريقه ديال ضروري ما نغسلوه مزيان ونخليوه تينشف مزيان، هو المهم ضروري ما ينشف. ولا لقيناه ما ناشفش يا اما تنديروا شي هكا شي سيرفيته هكا ولا شي هكا منديل وتنشفوه مزيان، ما خصوش يبقى فيه الماء. انا نوريكم الطريقه. انا دابا هذا باقي شويه غير شويه ماشي بزاف، غنديروا في هذه الشبكه كتنفع هذه الماكينه بزاف، لا في البصله لا في هكا القزبر ومعدنوس اي حاجه د الخضره بغيناها كتنفعنا بزاف. انا غنديرو هنا لان تتنشف الخاص، تتنشف القزبر ومعدنوس، تتنشف النعناع، اي حاجه بغيناها تنشفوها. بسم الله. دابا كنبداو نشفو ندوروها هكا ندورو على العكس ديالها. صافي واحد شويه تنحيدو كما تشوفوا تنبقاو نشف نتوما كما تشوفوا. حتى الا كانت شي قطيره بقات فيه تكون هبطت لينا هنا غير قليل، لان انا هادشي من غسلته من قبل. تنبقى نحيد هاد الكميه هكا وتنحط هكا في شي شبكه كما تشوفوا، تنشف الكميه كلها اللي عندي ونتلاقاو ان شاء الله باش غنبداو نقطعوه ونديرو في الماكينه. من بعد ما شفنا قزبر ومعدنوس كما تشوفوا حيدنا الشبكه اللي عندنا، ودابا درنا هاد الماس كما تشوفوا. غنبدا نقطع القزبر ومعدنوس عشوائي غير طريفات ماشي صغار غير باش نساعدها. بسم الله هكا. بسم الله. ندير شويه المعدنوس نخلطها بالقزبر والمعدنوس. بسم الله. تنبداو نطحنو
دابا غنشوفوا القياس كما تشوفوا. القياس اللي بغيت انا دابا هو هذا. هانتوما كتشوفوا كله طحن. السيده اللي كلهم تيلقاو صعوبات مع القزبر ومعنوس، اصعب حاجه هي القزبر ومعنوس. بغيت تقرطيه هو هذا. غنحيدو باش نوريكم. شوف كيف تيتقرط السيده على حساب القياس ديالها. واش بغاتو اكثر من هكا تتعاود مازال تبقى تدور، بغاتو اقل من هكا عينها ميزانها. دابا انا غنديرو هنا في هاد الطاسه تنكمل هاد الكميه كلها اللي عندي، ونتلاقاو ان شاء الله فاش بغينا نعمرو في البلاستيكات. من بعد ما ساليت التقطاع ديال القزبر ومعنوس كما تشوفوا كله تيولي لي على هذا الشكل. دابا غنعمرو في الخنيشات. بسم الله. هذا الماكينه تساعدنا بزاف على شحال من حاجه، تسهل علينا فيها هكا في الربيع، في المطيشه، في البصله، في الخضر، اي خضره بغيناها يمكننا ندوزوها فيها. الطريقه ديالها سهله. انا غنبقى هكا تنكمل هاد الخنيشات اللي عندي ونقدمهم لكم ان شاء الله بالصحه والراحه. ها القطميه ديالنا بعد ما درتها في البلاستيكات كما تشوفوا. القزبر ومعدنوس كذلك تا هو درتو في البلاستيك غذائي ديال المجمد، والطريقه ديالي شاركتها معكم. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتستافدوا منها، وتنقدم لكم بالصحه والراحه والعواشر مبروكه.